ونحن ما زلنا بالليل، ونحن ما زلنا بالليل. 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 لا يا محمد، لا يا محمد. لا يا محمد. لا يا محمد. لا يا محمد، لقد طلع النهار، لقد طلع النهار. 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 ولماذا لم تفتح النافذة؟ ولماذا لم تفتح النافذة؟ ولماذا لم تفتحي النافذة؟ ولماذا لم تفتحي تفتح تفتحي النافذة؟ ولماذا لم تفتح النافذة حتى يدخل الضوء؟ حتى يدخل الضوء. حتى يدخل الضوء. حتى يدخل الضوء. حتى يدخل الضوء. لقد فتحت النافذة بالفعل، لقد فتحت النافذة بالفعل. لقد فتحت النافذة بالفعل. لقد فتحت فتحنا فتحت النافذة بالفعل. لقد فتحت النافذة بالفعل. والحجرة مضاءة يا ولدي، والحجرة مضاءة يا ولدي. والحجرة مضاءة يا ولدي. والحجرة مضاءة. مضاءة يا ولدي.
والحجرة مضاءة يا ولدي. مضاءة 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 ولكني لا أرى شيئا، ولكني لا أرى شيئا. ولكنني لا أرى شيئا. ولكني لا أرى شيئا. ولكني لا أرى شيئا. كيف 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 كيف